اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معايا. نتمنى إن شاء الله تلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. إلا كنتوا أول مرة كتشاهدوا القناة ما تبخلوش عليا أخواتي باللايكات ديالكم وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكذلك تشتركوا الوصفات مع الأهل والأصدقاء. إذا بسم الله على بركة الله أخواتي، اليوم إن شاء الله غنشارك معكم كيكة سهلة ببيضة واحدة، كتجي لذيذة وهشيشة وكتذوب في الفم. نتمنى إن شاء الله الوصفة اللي تحسنكم وتعجبكم. إذا بسم الله على بركة الله أخواتي، غنعطيكم الطريقة والمقادير في نفس الوقت. كيف ما قلت لكم غنحتاجو بيضة واحدة، غنوضعوها في الطراب. غنضيف كأس إلا ربع ديال السكر سنيدة، تقريبا 100 غرام. ساش ديال الفاني، قبصة ديال الملح. غنضيف كأس ونصف ديال عصير البرتقال، تقريبا ما يعادل 220 غرام ديال عصير البرتقال. ثلثي كأس ديال زيت المائدة، تقريبا نصف ديال الكأس. كنزيدو شويه على داك النصف وكنضيفو الزيت. غنضربوا اخواتي هاد المكونات جيدا حتى ينسجموا جميع المكونات. كيف ما قلت لكم ممكن ديرهم في الطراب الكهربائي. غنضيف معلقه كبيره ديال قشره ديال البرتقال، معلقه كبيره ديال العسل الحامض. فصدقوني اخواتي الكيكه كتجي لذيذه بزاف، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. هنا ضفت اخواتي تقريبا واحد 3 معالق كبار ديال الدقيق، ومن بعد غنضيف الخمار ديال الحلويات. عندي 2 خمارات ونصف ديال خميرة الحلويات، تقريبا 18 حتى ل20 غرام ديال الخميرة. وغنبقى نضيف الدقيق شويه بشويه حتى نحصلوا على عجين ديال الكيك، يعني ماشي قاصح بزاف وماشي جاري. كيف ما كتلاحظوا اخواتي لا تكستور ديال العجين، يعني ما كيكونش قاصح بزاف وما كيكونش جاري. هنا غنوضعوه في المول. درت دهنته بالزبده ودرت فيه بابي سيلفوريزي ولا ورق المطبخ، وغندخل الكيك يطيب على نار تقريبا 180 درجة حتى يطيب لينا الكيك. هنا اخواتي انا استعملت مول كبير شوية. الا بغيتو ان الكيك يجيكم طالع بزاف غتستعملوا كيك يكون صغير، تقريبا ما بين 22 سنتيمتر حتى 24 سنتيمتر في العرض ديالو. هنا اخواتي من بعد ما وضعت الكيك يطيب غندوز باش نوجد السيرو. عندي كأس ديال الماء، وضعت فيه 50 غرام ديال السكر سنيدة وقشر ديال البرتقاله. كنحركهم شويه وكنوضعهم فوق النار يغلاو مزيان حتى يطيبوا، كنحصلوا على سيرو يكون خاتر. كيف ما كتلاحظوا اخواتي حصلنا على سيرو خاتر كيجي عاقد شويه. ومباشره غندهنوا به الكيك من بعد ما خرجناه من الفرن. كندهنوا الوجه ديال الكيك.
كنحاولوا ندهنوا الكيك ديالنا مزيان، ومن بعد غنزين بالكوك، يعني كيبقى تزيين على حسب الاختيار ديال كل سيدة. يعني كيكة سهلة بزاف، كتحضر في آخر لحظة كتجي رائعة، والمذاق ديالي أخواتي صدقوني كيجي لذيذ بزاف. كنخليوها تبرد أخواتي وكنقدموها بالصحة والراحة. كيف ما كتلاحظوا كتقطع بكل سهولة. إذا هذا هو الشكل النهائي أخواتي ديال الكيكة ديال اليوم، كيجي رائع ولذيذ. نتمنى إن شاء الله تجربوه وينال يستحسنكم وتعجبكم. إلا عجبتكم الوصفة أخواتي ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وتشاركوها مع الأهل والأصدقاء. إلى وصفة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.